بزاف. حقا مضحك. ضحكوا مزيان. عجباتك فريزة اسي المدير؟ والله لا بقات فيها. خاصني نكون انا اللي في هاد البلاصة ماشي هي. شوف السي المدير، هاد فريزة راه عطيها غير للخروج في وقت الخدمة. واخطر من هادشي راه كتبيع اسرارنا المنافسين. هاد الدليل في هاد الفيديو. شنو فريزة كدير هادشي كامل هاد الليلة غاطرد؟ لا. فريزة، فين هي فريزة؟ برا ما بقيتيش خدامه معنا من هاد اللحظة. جمعي قشابتك وخرجي من هنا. هاد الشركة ما كتحتاجش للفاشلين والشفاره بحالك. ولكن اسي المدير، شنو درت؟ انا عمري ما قصرت في خدمتي. ما عندك حتى حق تكلمي، سيري في علاش هاد الظلم؟ ربي اللي عالم بها. انا خدمت بقلبي وتجازيت بالخيانة. بلا هضره خاوية، كوني عبر الاخرين. ايوا هذه هي الدنيا، اللي دار الدم كيستاهل العقوبة، ياك فريزه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ربي هو اللي عالم بيا وهو اللي غادي ياخذ لي حقي. خرجت فريزة مكسورة والشتاء والبرد زادوا عليها، ولكن دعوة المظلوم ما بينها وبين الله حجاب. بلاتي، شنو هاد اللمعة في جنب الفيديو؟ هادي راه الليمونه اللي كانت كتصور الفيديو. مفبرك، فريزة مظلومة. اهلا سيدي المدير، واش كاين شي ترخيه جديدة؟ الترقية اللي غتاخديها الحبس. الترقية اللي غتاخديها هي الحبس. علاش كذبتي عليا وزورتي هاد الفيديو باش طيري فريزه؟ انا كنت غير بغيت بلاصتها، هي ديما احسن مني في كل شيء. اسمح لي يا سي المدير. هاشي مقبولش، طرتتك. خرجي عليا، انت اللي خاينه ماشي هي. انا شفتك بالعينين، واش بغيتي تقولي لي بلي ما عمرك شفتيها؟ علاش خنتينا؟ اش درتي لينا هكا؟ لان غادي تكلمي. فين مشات فريزه؟ فين غبرات في هاد الخلا؟ الله يعاونك، خاصني نلقاها. فريزه عندي ندم، بغيت نصلح الغلط. اسمحي لي افريزه، سرعت وظلمتك. الليمونه غتخلص على فعلتها، وانت من اليوم غتولي المدير التنفيذي للشركة. ربي كبير اسي المدير.